بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. الدرس 14 من نظرية المعرفة، واليوم نتكلم عن نظرية المعطيات الحسية للترجيح بينها وبين النظرية الواقعية. طبعا إذا انتقلنا إلى نظرية الإدراك الحسي وهي نظرية المعطيات الحسية، سنرى تفريق جون لوك وغيره بين الصفات الأولية والثانوية، وهذا التفريق منهم مجرد تحكم ودعوة لا دليل عليها، بل الصفات الأولية والثانوية لا ينفك بعضها عن بعض، وهذا عين الانتقاد الذي وجهه باركلي إلى جون لوك. فكل جسم ممتد لا بد أن تتصور أن له لونا معينا، وفي ذلك يقول: أليس في مقدوري أن أكون أي فكرة عن جسم ممتد ومتحرك، إذ لا بد أن أتصور أن له لون ما وكيفية حسية ما، من المعترف به أنها غير موجودة إلا في العقل فقط. وباختصار فإن الامتداد والشكل والحركة كصفات منتزعة من جميع الكيفيات الأخرى أمر لا يمكن تصوره، ومن ثم فحينما توجد الكيفيات الحسية الأخرى لابد أن توجد هذه الكيفيات أيضا في العقل وليس في أي مكان آخر كما يجب أن نعلم. إلا أن باركلي يرجع إلى الموقف الطبيعي للإنسان، بل ارتقى إلى درجة أعلى ووحد بين الصفات وقام بردها جميعا إلى الذات، وأنكر الوجود الخارجي الموضوعي للأشياء، وسميت مثاليته بالمثالية الذاتية، حيث أرجع باركلي كما في المقدمة الثانية جميع الصفات إلى الذات، وربط وجود الأشياء بإدراكها، مع أن إدراك الشيء لا يعتمد على إرادتنا، وبالتالي فوجودها متحقق سواء أدركناها أم لا. وقد أدرك باركلي هذه الصعوبة فقال: فأي ما كانت القوة التي تملكها على أفكاري الخاصة، فإني أجد الأفكار التي تدرك فعلا بالحس غير معتمدة على إرادتي على هذا النحو، إذ ليس في مقدوري عندما أفتح عيني في رابعة النهار أن أختار بين الرؤية وعدم الرؤية، أو أن أحدد الأشياء التي يقع عليها بصري، فالصورة المنطبعة في هذه الحالة ليست من صنع إرادتي. إلا أن باركلي كان يتمسك بموقفه ويجيب عن تلك الصعوبة بقوله: ولا بد إذن أن تكون هناك إرادة أو روح أخرى هي التي تحدثها. مع ذلك فإنه يكفي في الرد على باركلي أن نبين أن رأيه مصادم لأمر ضروري لا سبيل إلى الشك فيه ولا إقامة البرهان عليه، فطريق معرفته كما قررنا سابقا هو الإدراك المباشر، وعملية التدليل على الأمور الضرورية والرد على ما يناقضها عملية شاقة فيها تعذيب للنفوس بلا طائل، وهذا شأن كل من يعارض البديهيات، ولذلك يكتفى في الأمور البديهية ببيان ضرورتها. يقول ابن تيمية في درء تعارض العقل مع النقل: وكثير من الشبه السفسطائية يعسر على كثير من الناس أو أكثرهم حلها وبيان وجه فسادها، وإنما يعتصمون في ردها بأن هذا قدح فيما علم بالحس أو الضرورة، فلا يستحق الجواب، فيكون جوابهم عنها أنها معارضة للأمر المعلوم الذي لا ريب فيه، فيعلم أنها باطلة من حيث الجملة، وإن لم يذكر بطلانها على وجه التفصيل. ولو قال قائل: هذه الأمور المعلومة لا تثبت إلا بالجواب عما يعارضها من الحجج السفسطائية، إذن لم يثبت لأحد علم بشيء من الأشياء، إذ لا نهاية لما يقوم بنفوس بعض الناس من الحجج السفسطائية. وفي إطار سعي جون سيرل إلى تبيين ضرورة وجود الواقع الخارجي واستقلاله عن الذات وصعوبة الاستدلال عليه، عقد في كتابه بناء الواقع الاجتماعي من الطبيعة إلى الثقافة فصلا بعنوان: هل يمكن أن يوجد دليل يثبت وجود الواقعية الخارجية؟ وذكر فيه أن أي محاولة للتدليل والبرهنة على وجود الواقع مستقلا عنا تشبه محاولة البرهنة على وجود العقل، فكل محاولة لتقديم الأدلة على وجود العقل
تقتضي سلفا وجود العقل، وأي محاولة لإثبات الواقع الخارجي سيكون من هذا القبيل. ويرى سيرل أن الواقعية الخارجية ليست مجرد رأي فلسفي أو وجهة نظر، بل هي رأي أساسي للعقلانية. فهذه الواقعية هي التي تفسح المجال أمام إمكانية وضع نظريات في العلم والفلسفة. وفي ذلك يقول: ليست الواقعية الخارجية نظرية ووجود عالم في الخارج ليس رأيا أتمسك به، بل هو بالأحرى الإطار الضروري لإمكانية بناء أي رأي أو أي نظرية عن وجود أشياء مثل حركة الأجرام والكواكب، حيث تتحدث عن مزايا نظرية معينة مثل مركزية الشمس في النظام الشمسي. لابد لك أن تسلم بوجود طريقة معينة توجد فيها الأشياء واقعيا وفعليا، وإلا فلن يبدأ النقاش. تستطيع إجمالا أن تقطع برأي على نحو حاسم في قضية مثل قضية نظرية الارتقاء الداروينية، لكنك لا تستطيع أن تقطع برأي بالطريقة نفسها في قضية مثل وجود العالم الواقعي، لأن أي قطع في هذا النوع يفترض مسبقا وجود العالم الواقعي. وهذا لا يعني أن الواقعية نظرية لا يمكن البرهنة عليها، بل يعني بالأحرى أن الواقعية ليست نظرية على الإطلاق، بل هي الإطار الذي يمكن فيه تكوين النظريات. وأما ما ذهب إليه رسل من الفصل بين الأشياء والمعطيات الحسية، ثم قوله أننا ندرك المعطيات الحسية إدراكا مباشرا ثم نستدل بها على الوجود المادي للأشياء باعتباره سببا لتلك المعطيات، فغير صحيح، لأن الحكم بوجود علاقة علية بين شيئين يتطلب إدراكنا لكل الطرفين، السبب والمسبب، إدراك أن هناك تلازم مطرد بينهما. وإلى هنا ننتهي من الكلام في الترجيح بين المذهب المثالي والواقعي، ونكون قد ختمنا سلسلة نظرية المعرفة، وإلى اللقاء.